J'espère que vous allez bien. Dans cette vidéo, je vais expliquer les procédures de refroidissement des transformateurs. Donc, on va commencer par la basse tension ou bien le domaine de l'électronique, parce qu'on a la tension صغيرة بزاف. هاد الدومين ديال basse tension ou ديال l'électronique, la dissipation thermique des transformateurs يعني التبديد الحراري ديال ديك الحراره ديال لي ترانسفورماتور اللي كيكونوا بيان سور اون شارج كيتم عن طريق اولا simple convection naturelle de l'air autour des enroulements primaires et secondaires يعني واحد التبادل حراري طبيعي بين ديك لا شالور اللي كتكون وسط الترانسفورماتور وبين لير بحال اي حاجه طبيعيه كتهز شي حاجه سخونه وكتعرضها مثلا للهواء كيتم واحد التبادل حراري بين ديك لا شالور وبين لاتموسفير يعني simple convection naturelle. aussi كتتم عن طريق دي زيلات ميتاليك. هاد لي زيلات ميتاليك كيكونوا فيكسيين autour de la cuve du transformateur qui évacue la chaleur par convection naturelle. كنشوفوا في الصوره هادو هما لي زيلات ميتاليك. لوبجيكتيف ديال ان الترانسفورماتور في الكاركاس ديالو يكونوا فيه هاد لي زيلات ميتاليك، هاد الفتحات هادو اللي كيبانوا لنا هو من اجل التبريد ديالو. هذا هو لوبجيكتيف ديال هاد لي زيلات ميتاليك. ça pour la basse tension et le domaine de l'électronique. Tension plus élevée. Pour les tensions qui sont plus élevées, on utilise bien sûr des transformateurs qui ont une grosse puissance. C'est-à-dire il faut nécessaire de refroidir leur enroulement afin bien sûr d'éviter la détérioration des vernis isolants. ملي كيكون عندي واحد الترانسفورماتور لا بويسونس ديالته كبيره بزاف وكيكون اون شارج بيان سور، هذيك لا شالور لداخل كتقشر ليا هذاك لو فيرني اللي كيكونوا مصبوغين به لي زورونمون. لو رول ديال داك لو فيرني انه يخلي دوك لي زورونمون ايزولون. بيان سور ملي كنقولوا دي ترانسفورماتور دو غروس بويسونس هما باغ اكزومبل دي ترانسفورماتور de distribution تل كو عندنا لا بويسونس ديالهم كتكون بين 10 كيلو فار حتى 20 كيلو فار. aussi des transformateurs de transport ولا ديال l'interconnexion تل كو ان لا بويسونس ديالهم كتكون بين 20 كيلو فار حتى ل 1300 و بيان 13 ميجا فار، يعني واحد لا بويسونس اللي هي كبيره بزاف. هاد لي ترانسفورماتور كيتستعملوا بزاف في الريزو تري هوت طونسيون. دونك حنا خاصنا نخلقوا واحد التكنولوجي دو ريفرواديسمون. علاش؟ لان التبادل الحراري الطبيعي هاد لا سامبل كونفيكسيون ناتوريل اللي كيكون في لا باس طونسيون ما كيقدرش انه يبرد ليا على دوك لي زورولمون بيان سور، لانه هنا ملي كنقول انا واحد ترانسفورماتور في لا باس طونسيون سي ان ترانسفورماتور يقد يكون لا بويسونس ديالته تكون 1 كيلو فار. ملي كنهضر على دي ترانسفورماتور ديال تري هوت طونسيون ناخذ حنا غير هاد القيمه الصغيره 20 كيلو فار، يعني ما يناهز هنا 1000 فار وهنا 20,000 فار، يعني راه واحد لا بويسونس اللي هي كبيره بزاف. توجور بالنسبه لي ترانسفورماتور ملي كنبغيو نهضروا على لا بويسونس ديال ترانسفو كنهضروا على لا بويسونس ابارون، يعني ما كنهضروش على لا لي زوتر بويسونس، نو لا بويسونس ابارون باش كنتعاملوا
في لي ترانسفو. في فيديو اخر غادي نشرحوا علاش بالضبط في لا بلاك سينياليتيك كتكون معطيه لينا لا بويسونس ابارونت. دونك كما قلت حنا خاصنا ضروري واحد لا تكنولوجي ديال لو ريفخواديسمون ديال هاد لي ترانسفورماتور اللي عندهم واحد لا بويسونس كبيره. دونك لا بروسيدور دو ريفخواديسمون كتكون كاركتيريزي بار 4 لتر. 4 لتر اللي كيديفينيو لنا هاد لو مود ديال لو ريفخواديسمون. اي بيان سور كتكون مانديكا لينا يعني في لا بلاك سينياليتيك. تلك ان هاد لي 4 لتر هادو اللي كيكونوا عندي شنو كيعطيوني؟ كيعطيوني لو تيب ديال لو فلويد، داكوغ. عندنا 3 تيب. ا اللي هو لير، عندنا او ويل، وعندنا دبليو اللي هي او. يعني لو فلويد باش انني كندير لو ريفخواديسمون هما 3، يا اما كيكون الهواء ولا الزيت ولا كيكون الماء. وسي شنو كيعطيوني هاد لي 4 لتر؟ كيعطيوني لو تيب دو سيركولاسيون. لو تيب ديال سيركولاسيون ديال هاد لو فلويد بيان سور حتى هو فيه 3 ديال لي تيب. يا اما غادي يكون كنلقاو ام كتعني ناتوريل، ولا كنلقاو لا لتر اف كتعني فورسي، ولا كنلقى لا لتر دي كتعني ديريجي. عندنا ان اكزومبل ديال اون بلاك سينياليتيك دان ترانسفورماتور. دونك ديك فرانس ترانسفو شنايدر الكتريك، هذيك لا مارك ديال لو فابريكون ما كتهمناش. اللي كيهمنا اننا غنجيو نشوفوا لا بويسونس. عندنا 400 كيلو فار، يعني 400 الف فار، واحد لا بويسونس اللي هي كبيره بزاف. اي بيان سور فوالا كاين عندنا لو بروسيدور ديال لو ريفخواديسمون كيكون حتى هو في لا بلاك سينياليتيك. فوالا او ان ا ان. عندنا لو سيستيم اللي تستعمل لو ريفخواديسمون هو او ان ا ان. الوغ لا فورم كومبليت ديال هذا ديال هاد لو سيستيم هي while naturel air naturel. اي بيان سور هاد while ولا هاد الويل اللي كتستعمل كتكون ديالكتريك. اكزومبل اخر مثلا او اف دبليو اف signifie شنو؟ ويل فورسي اي او فورسي. بيان سور فورسمون ديال الويل ولا ملي كتكون في لوكا ديال لي ريجي كيتم عن طريق دي بومب. اي اوسي فورسمون ديال لير كيكون عن طريق دي فونتيلاتور.
ان اكزامبل اخر مثلا OT AN signifie wheel. هاد O هي ديال wheel. D هي لو type de circulation dirigée. A type de fluide air. الحرف الرابع type de circulation F forcé. يعني هكا كنقدروا اننا نقراو هاد لي سيستيم دو ريفرويديسمون اللي كيكونوا عندنا في لي بلاك سينياليتيك دي ترانسفورماتور.